السلام عليكم، كصبحتوا؟ كراكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة يا رب. يا البنات، كما راكم تشوفوا جبت معاكم من اليوم وصفه الغريبيه اللي غير بالزيت، بدون سمن، بدون زبدة، وتجي رائعة. كما نقولوا غريبيه زمان، من زمان يديروها غير بالزيت، يعني جدودنا. انا كنت نشوف زوجتي من زمان ديرها بالزيت وتجي بنينه، تجي ما شاء الله. كما اليوم جبت لكم الوصفة وجيت نحضرها معاكم. بسم الله، نبداو على بركة الله. هنايا عندنا واحد الكاس هذا اللي عبرت به، تنجمي ديري اي كاس، تنجمي ديري غرفيه، كاس ناقص deux doigts، ناقص جوج صباع تاع السكر glacé، مع كاس تاع الزيت، مع رشه تاع الملح. هنا قرفه اختيارية، انا نبغي هذاك ال goût نتاعها، ندير هكا نص مغرف نتاع القرفه و la vanille، ونحرك مليح، نخلط هذاك الزيت مع السكر glacé مليح مليح حتى يولي قوام واحد، يعني يبيض معايا هذاك الخليط. هنا اللي ما تبغيش تستخدم يدها ولا دير غير ال fouet، تنجمي تستعملي حتى ال batteur. عندي هنا مغرف كبيرة نتاع الجلجلان، ومغرف كبيرة ولا زوج مغارف نتاع الكاوكاو محمص ومنقي ومطحون. وهنا نبدا نزيد في الفرينة نتاعي ونجمع غير بشوي، يعني ديري الكاس الاول، كاس زوج. هنا دات لي 4 كيسان قل نص، ما نقولوا 3 كيسان ونص تاع الفرينة، على حسب الفرينة اللي راها متواجدة عندك في الدار. المهم كي تشوفيها كتجمعات، حاولي تحكيها بين يديك حتى داك الزيت يطلق معاك شوية. شوفوا كما هكا نحاول نحكها مليح بين يديا، حتى يعني هاد الطريقة هذه هي اللي تجيب لك الغريبيه نتاعك، انها تجي مبسه وتجي بنينه، مش تجي يعني هكا تطرالك في الهنايه، تطرى هنا في هاد المرحلة اللي تطرى. كي تجي تخدميها des boules في ال plat تاعك تخدم معاك بكل سهولة. شوفوا كيفاش راها ما شاء الله تجمع بكل سهولة وراها تبريي. دوك تشوفوها امام عينيكم كي تستفوها كامل في ال plat تبان لكم الغريبيه تاعكم راها تبريي.